ولا بذراع، كأني شايف بنتك قاعدة عم تطلع على التيك توك وقاعدة عم تترقص. حتى لو انت شو دخلك؟ إله دخل. وليش له دخل سيدي؟ لأنك حريمي، لو كنت رجال ما كنت تخلي بنتك تطلع تترقص مع رجال. ايه والله عم تحكي جواهر. لك والله لا أقصف رقبتها.